حاجة البنات غنبدا بها هو ماسك لشعري، surtout مؤخرا صبغته بالزعر، يعني كنت درت l'ombré، فضروري كيبغي العناية بال double على الشعر اللي ما مصبوغش ولا مصبوغ غير بصباغه عاديه، يعني ضروري كيبغي زيوت، ماسكات، كريمات باش هكا كيبقى رطيطب وما كيبقاش جاف ومتقصف. فالماسك ديال اليوم غادي ندير فيه زيت الكوكو، كنت خرجته قبيلة شوية خليته داب. غادي نحتاج فيه زبدة الكاريتي، تقدروا ديروا الكاريتي ولا زبدة الشيا اللي متوفر عندكم، حتى هي كتعطي واحد اللمعة في الشعر وكترطبو، ما كيبقاش هكا مشنتف ولا فاش كتصاوبو يبقاو دوك الشنيتيفات طالعين. صافي هنا البنات غادي نحتاج هاد زبدة الكاريتي وزبده نباتيه اي نوع، ماشي هاد ليليا، تقدروا ديروا اي نوع، يعني اي زبدة عندكم هكا في الثلاجة ديروا هكا معلقه ولا جوج معالق كبار على حسب الطول ديال الشعر ولا ال volume ديال الشعر. الا كان شعرك قصير كديري جوج معلقات، كان شعرك طويل كديري 3 ولا 4، حيت راه كدوب كتولي قليله. هاد الماسك كديروه مرة في السيمانه، ماسك مغذي. راه غنزيد عليه واحد البيضة البنات، وتقدروا تزيدوا عليه حتى المايونيز ولا اي زيت عندكم، غيكون هكا مسوس ما يكونش مالح. صافي غنزيد شوية ديال زيت الكوكو على هذيك الزبدة ونزيد زبدة الكاريتي. راه هذه البنات تقدروا تلقاوها عند la page Bio House العيون، واحد البنت راه كتجيب هاد السلعة زوينة بزاف وعندها ماسكات طبيعيين وعندها بحال هاد الزيوت وهاد الزبدات ديال التجميل، راه عندها واعر صراحة، هي اللي خديتها من عندها. صافي غادي نخلط هاد المكونات وغناخذ واحد البريق ولا مثلا كاسرونه نديرها هكا bain-marie فوق البوطه ونخليها يعني يذوبوا ليا دوك المكونات. صافي هنا بالزربه البنات راه كيطلع لها داك البخار كتذوب، كيولي الماسك على هاد الشكل. شوفوا الكمية اللي عطاني راه قليله، غيدوبلو الا كنتو بغيتو كمية كثيرة. غادي نخليه يبرد شوية وغادي نزيد عليه بيضة، تقدروا ديروا جوج بيضات، تقدروا ديروا وحده، ثلاثه، كي قلت لكم على حسب الشعر ديالكم واش قوي واش خفيف واش قصير ولا طويل. صافي غادي نخلط هاد المكونات وغادي نخلي هاد الماسك على تيسع على ما نوجد واحد التبريمه وشي ماسكات ومقشرات، وديك الساعات نشقق به الشعر ديالي. دابا غادي ندوز نوجد واحد التبريمه كتعجبني بزاف، كتخلي واحد اللمعة في البشرة، كتحيد دوك القشور اللي كيكونوا في البشرة وكتعطي نضاره، ومع المداومة راه كتفتح اللون ديال البشرة. نحتاج فيها morceau ديال الفرماج Gervais، هذا البنات راه كيدير بدرهم، نحتاجو اصلا غير النص ديالو، معلقه صغيرة ديال القهوة تكون سريعة الذوبان ماشي هذيك اللي حبوبها قاصحين. وهنا البنات هذا الماسك كناخذوه واجد من عند la page بيوشام، الا ما بغيتوش تاخذوه تقدروا ديروا شوفان، الروز مطحون، حمص، فول مطحون، اللي متوفر عندكم. خديت واحد الطبيصيل غادي ندير فيها التبريمه وغادي نخلطها وغادي نديرها قبل ما ندخل الدوش ولا الحمام اللي بغيتو، وراه كتخليوها في الثلاجة غد لي عاودوها. المهم تقدروا ديروها مثلا ليديكم ورجليكم. هاد التبريمه زوينة، ديروها جوج مرات في السيمانة، راه كتعطي واحد اللون زوين في الوجه وكتنقيه من الشوائب، وفي نفس الوقت كتحيد دوك القشور اللي كيكونوا في البشرة. وهاد الماسكات البنات والتبريمات والكوماجات وهاد العناية كاملة الا ما كانتش روتينيه كل سيمانه فبلا ما ديريها، يعني ما تسنيش النتيجة غتعطيها لك واحد المرة صافي، une fois غديريها مرة غادي تعطيك نتيجة مزيانه، لا. المهم هذه التبريمه اللي وجدت البنات، كتبقاو هكا كتمعسوا مزيان هذيك الفرماجه حتى كتدخل مع دوك المكونات مزيان، وكديروها على الوجه ديالكم، اليدين، العنق، الرجلين، اي بلاصة بغيتو تنقيوها ولا بغيتو مثلا تحيدوا منها دوك القشور فواعر ديروها البنات، ومن الاحسن ديروها جوج مرات في السيمانة. دابا غادي ندوز نوجد واحد المقشر للجسم كنديرو فاش كنسالي الحكان وكلشي في الدوش ولا في الحمام. هاد gel douche كنت خديته من بيم ب 20 درهم في ايترو، خطير البنات، واعر واعر. كاين واحد عاود ديال les framboises راه خطير. وغادي نحتاج سنيده وواحد الكريم ديال Gélie Solide، راه غير درتو في هاد البواطه هادي مخلطه معاه شوية ديال الدواء الاحمر، هذا كنت كنديرو لرجيلاتي شحال هادي مده، mais فاش خديت هذاك اللي كنشارك معكم من عند la page بيوشام شحال ما درت هذا. صافي غادي ناخذ غير واحد المعلقة صغيرة غادي نديرو هاد المقشر البنات، كديروه كاخر خطوة في الدوش ديالكم ولا في الحمام، كتكوني حيدتي الزغب من الدات ديالك، حكيتي، درتي حنة، درتي ماسك، درتي كلشي، المقشر كديريه في اخر étape، كيخلي لك la peau رطيطبه، كيعالج دوك يعني الخطوط اللي كيكونوا في الجسم مع المداومة، وفي نفس الوقت كيعطي واحد الترطيب زوين la peau ديالكم. راه une fois كتسالي الدوش هادشي غير كتقيسي الجسم ديالك، كتقيسي يديك ولا كتحسي بالرطوبيه. المهم هاد ال gommage كديروا ال quantité اللي غادي تقدكم، كنتو بزاف د الناس كديروا 4 ولا 5 د المعالق ديال سنيده، كنتي غير بوحديتك راه كديري هكا جوج، راه جوج وكيعطيو quantité كثيرة، وراه يقد يبقى لكم في الثلاجة، راه ما كيخسر ما والو، حتى سيمانه راه ما كيخسرش، فيه واحد الريحة فنه وكيعطي واحد النعومه صراحة. دابا غادي ندوز نوجد واحد الماسك لوجهي والجسم ديالي كله، كنحتاج فيه مايزينا ودانون مسوس. انا غير حيت ما عنديش بقى لي غير هاد Gervais هو اللي غنعدي به. وهاد الماسك البنات راه كتصلح للوجه والجسم اللي بغيتو، الا بغيتو تشريوه واجد راه كاين عند la page بيوشام. كنت اختي بغيتي انت تقاديه في الدار، خدي غير الحمص، الفول، تاخدي حتى النشا ولا الشوفان والروز مطحون، وطحنيهم كاملين، ديرهم في واحد البلاطه بواطه، قلت لكم البلاطه، واحد البواطه. فيما تبغيه تجبدي هكا معلقه ولا جوج وتخلطيهم. المهم درت هذاك الماسك معلقه كبيرة، معلقه كبيرة د النشا، شوية جيرفي، وزدت شوية ديال الماء حيت جيرفي ما قدنيش. تقدروا نتوما ديروا غير دانون السوس. صافي هذا الماسك كديريه، انا فاش يلاه غندخل ندوش غادي ندير الصابون البلدي على الجسم ديالي كامل، وغادي نطلي هذا الماسك لوجهي، نخليه حتى كينشف. وراه كينشف لكم في الدوش، كديروا طبقه رقيقه وكتخلي وجهك هكا شوية سائل باش هكا كتستافد منه البشرة. صافي من بعد كتبقاو تقوميه، راه واعر البنات، غير جربوه وداوموه. وهادو هما الماسكات ديالي ديال هاد النهار. ماسك ديال الشعر غادي نشقق شعري به، هذاك ال gommage غنديرو اخر étape في الدوش، والتبريمه غنديرها دابا قبل ما ندخل ندوش، والماسك غنديرو في الحمام. كتحسوا براسكم البنات تنقيتو، كتخرجوا من الدوش ولا من الحمام كتشقشقوا. هاد العناية كتبغي المداومه، راه الا درتي غير مرة واحدة البنات راه ما غيعطيكمش نتيجه. انا فراسكم الماسكات ولا التبريمات ولا الحنة وداكشي ما كنبقاش نتسنى النتيجة ديك الساعه، انا مع المداومة عاد كان يعني كتبان ليا النتيجه. دابا اول حاجة غادي ندوز نشقق شعري. خديت هاد المشيطه غنسلك شعري هو الاول. خديت bonnet، ضروري البنات bonnet ولا بلاستيكه ولا papier cellophane اللي بغيتو، شي filet هكا باش تجمعي شعرك. ضروري ديروا ماسك وتزمتوه شوية باش المسام ديال الشعر كيتفتحوا والماسك كيستافد منه الشعر. صافي هنا قبل ما ندخل ندوش غادي نوجد بيجامتي و les produits اللي كنستعمل. ضروري كندير سبراي فاش كنبغي نخرج من الدوش، اي سبراي عندي. المهم اليوم غندير هذه د Victoria's Secret. عندي هاد البوجي هادي ديال الماساج كنماسي بها رجليا مزيان، داك العياد الوقيف وداك الشيء، هذاك الكريم اللي فيه gelée solide والضوء الاحمر غادي ندير شوية هكا في رجيلاتي. وهذه déodorant طبيعيه، هذه البنات كنت خديتو من عند la page ناصف، راه واعر بزاف، فيه ريحه الزهر والكوك. خلاص غادي ندهن الجسم ديالي بهاد المخمريه، حتى هي كنت خديتها من عند la page بيوشا، ريحه فيها كتحمق. وخلاص البيندو ديالي هكا كنبغي نلبسو مع البيجامه. وهاد التقيشرات كنت خديتهم من SHEIN، راه كانوا عندي الالوان كيجيو زوينين، فيهم الشبيكه كيجيو في رجيلات زوينين حتى الاخر، ونبارطاجيوها معاكم تشوفهم كيفاش كيجيو ملبوسين. وضروري مسك الطهارة يكون d'origine البنات، خذوا من شي واحد الثقه. protège-slip حتى هو كيتحتاج بزاف، هذا كنت خديته غير من بيم. والحكاكه البنات كنخليها من بعد ما كنخرج من الدوش، كيكون القلم ديالي رطب وكنحيد داك الجلد الميت وكنشف شعري هكا ملي كنخرج من الدوش. كنوجد ضروري هادشي البنات حدايا، مشيطه في ليل. وغندير هاد السيروم لشعري، مؤخرا خديته من البارا، دار شي 50 درهم باركن، ريحته زويونه. صافي هنا البنات كنوجد البيجامه ديالي وفوطه وكلشي داكشي اللي غادي نحتاج فاش نخرج من الدوش، حيت البنات فاش كيكونوا هاد المنتجات حداك كتكوني كتزعمي وعندك هذيك الرغبة ديال انك تهلاي في راسك. فاش ما كيكون حداك حتى شي حاجة كتبغي فوقاش تلبسي حوايجك وتجبدي وتنعسي. mais انا ضروري هادشي كنحطو قبل باش هكا ما نعكسش، وكنبغي نتهلا في راسي وكنبغي تنحفزكم. صافي هنا وجدت كاع داكشي اللي خاصني. غندوز نوجد هاد les bandes هادو ديال les points noirs، غادي نحطهم حتى نسالي نخرج من الدوش، كيكونوا المسام مفتوحين ونحيدهم. خلاص coton-tige نقيو الودينات. هاد ال gommage غنديرو دابا قبل ما ندخل الحمام، هذا تا هو ديال la page بيوشام، راه كاين هو وال baume à lèvres، كيجي زوين، فيه سنيده، فيه واحد le goût ديال الفرامبواز كيعطي واحد الترطيب زوين للشفايف. وهذا تا نسالي وغادي نرطب به الشفايف ديالي من بعد. صافي هنا البنات غندير هذا السيروم من بعد ما نخرج من الدوش ندهن به، هذا ديال نصافه راه كنديرو دائما. وخلاص ال blush باش نحسو اختي بلي تزنقنا وتنقينا وانتعشنا في الدوش. صافي غنحطو هنا البنات، وغادي نحط حتى الكحل اللي مؤخرا خديت ديال Maybelline نكحل بيه عويناتي. صافي المهم البنات هادشي كنوجدو حتى هو باش هكا نلقى كلشي واجد. دابا غادي ندوز البنات قبل ما ندخل ندوش غادي ندير واحد التبريمه لوجهي ونخليها تنشف ونبرمها. البنات راني déjà شققت شعري، ما وريتكمش هذيك الخطوة اكيد حيت انا ما غاديش نبين لكم شعري. ضروري هكا شققته كامل مزيان بعدا قبل مشط شعري وسلكته، باش فاش كتسلكوه راه داك الماسك كيستافد من الشعر كامل. صافي هنا البنات كديروا تبريمه واحد ال couche رقيقه، كتخليوها تنشف واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقة وكتبقاو تبرموه، كيحيد هذيك القشور اللي كيكونوا في البشره. اللون فاش ما كيكونش موحد البنات مع المداومة كيتوحد، كتبقى البشرة نقيقيه ورطيطبه وكتكون فيها واحد اللمعة زوينة. صافي غندوز دابا داكشي اللي بقى ليا غادي نديرو ليديا، وحتى غادي نبغي ندخل للدوش غادي ندير التبريمه العنقي نخليها تنشف شوية وعاد ندخل ندوش ونبرمها وندخل ندوش. غير ما غاديش نشارك معكم هذيك les étapes، راكم عارفين كاين شي حوايج راه ما كيتشاركوش، كاين شي حوايج راه عادي يعني ماشي مشكل. صافي هنا البنات من بعد ما نشفت لي هذيك التبريمه كنبقى نبرمي بيديا هكا. البنات اللي ما كيعرفوش التبرام هو هذا، كتبقاي هكا كتبقاي تبرمي. حنا هنا في الصحراء وفي العيون كيقولوا كتبرمي. يعني كتبقاي ديري بحال هكا البنات، كتحيدي هذيك التبريمه اللي كنتي درتيها على يديك. حاشاكم هذوك الوسيخات اللي كيكونوا في اليد، هذيك الصدوه ديال الشمس كتمشي مع هذيك التبريمه، واكيد بالمداومه. يعني كتخلي اليديدات رطيطبين وكتخليهم هكا فيهم واحد اللمعة، ومع المداومة راه اليديدات ديالك راه كيتنقاو. راكم عارفين مع الغسيل ديال الماعن، الشقا، الصابون، هذوك المواد ديال التنظيف راه كيكرفسوا اليدين. وصافي هنا البنات كتبقاو كتبرموا يديكم مزيان. وهاد التبريمه راه عندي اختها للجسم، راه حطيتها لكم، فيها الخل وفيها بيكربونات وفيها بزاف د الحوايج كيجيو زوينين، mais هذيك كتصلح غير للجسم، اما هذه كتصلح للوجه حيت ما فيها حتى شي حاجة تقدر، فيها داكشي طبيعي. صافي كنبقى البنات نڭومي هادوك البلايص كي عندي حرشين ولا عندي مثلا كحلين في اليدين. انا راه غادي يبانوا لكم يديا فيهم بحال كحوليه، هذيك راه غير الحنة بقى هكا les traces ديالها، شو كيما كتشوفوا. هذه هي التبريمه البنات من بعد ما برمتها من يديا، كتبقى تحيد معاها حتى الصدوه ديال اليدين. صافي كتغسلي يديكم البنات، كيكونوا رطيطبين وكيكونوا البنات عرفتوا نقيقين. une fois كتنشفيهم وكدهنيهم كيوليو فنين. كي قلت لكم وغنعاود نقول لكم هادشي البنات راه كيبغي المداومه، ما كيبغيش غير مرة واحده. صافي هنا البنات غادي نبرم الوجه ديالي كما كتشوفوا. كتبقاو ديروا غير حركات هكا دائريه، اي وسيخات عندك في الوجه، قشور مثلا، عندك الوجه مثلا بحال حرش، حيت الا كنتي هملتيه كتكون بحال واحد الطبقة رقيقه فوق البشرة حرشه. صافي مع هاد التبريمه كتبداي البنات تبرمي تبرمي تبرمي، عرفتي كتكون واحد اللمعة زوينة في الوجه. انا غنوريها لكم، غتبان لكم في الفيديو. صافي هنا حتى دوك الزغيبات الرقاقين راه كيتحيدوا، حيت كتبقاي كديري هاد الحركات دائريه راه كيتحيد هذاك الماسك من الوجه ديالك ومع الزغب. شوفوا البنات، شوفوا يلاه درت، عرفتو كتعطي واحد اللمعة في الوجه فنه، كتعطي واحد الترطيب زوين. والبنات اللي ما عندهمش مع الماسكات ولا التبريمات ولا عندكم الوجه حساس وما عندكمش مع هادشي، بلا ما تتقربوا ليه. صافي هنا البنات كما كتشوفوا البشرة كتنقى، كتحسوا بعدا بها واحد اللمعة ورطيطبه وما فيها لا حروشيه لا والو. صافي هنا البنات كما شفتوا كنوريكم غير الوجه ديالي من بعد ما درت التبريمه، شوفوا شنو كيخرج من الوجه، داكشي كامل اللي برمتيه كيخرج ليك. صافي هنا دابا البنات غادي ندوز هذا ندير هذا ال gommage للشفايف ديالي، حتى هما الشفايف ديالنا راه كيحتاجوا للتقشير، فضروري خاصنا ناخذ ليهم المقشر ديالهم. هاد المقشر راه كيتباع واجد عند la page بيوشام، راه ما غاليش، ما عرفتش شي 20 ولا 30 درهم راه، ولا ما وقيلا ما وصلاش. المهم كيتحتاج صراحة كتقشري هكا الشفايف ديالك مرة في السيمانه، الجناب ديال الشفايف ديالك. البنات اللي كيستعملوا هذوك العكوره ديال 5 دراهم 10 دراهم كيكونوا كيزرقوا الشفايف، حتى دوك العكوره ديال العكر الفاسي اللي كيتباع ب5 دراهم عند العطار حتى هو راه واخا كيعطيكم داك اللون rose، mais راه مع المدة كيزرق البنات. صافي كتبقاو ديروا هكا gommage. ودابا البنات من بعد ما غسلت الشفايف ديالي، شوفوا واحد اللمعة رطوبيه، حتى ديك القشرة اللي كتكون رقيقه فوق الشفايف كتحيد، حيت une fois كديري فوق منها شي عكر ولا gloss كيبقى يبانو الشفايف ديالك ناشفين ولا مقشرين، ما كيعطي واحد المنظر خايب. صافي دابا البنات غندخل ندوش، غادي نحتاج صابون البلدي، شامبوان كندير هاد Elegance، قربي سالي باش ناخذ شامبوان ديال الشعر المصبوغ. صافي هنا البنات درت هاد ال gommage هذا ديال ايفلين حتى هو غادي نديرو، غادي ندير حركات هكا خفيفه. gel intime ديال Rogé Cavaillé هذا راه بقى ليا فيه غير شويه، وهاد المنتجات كاملين كناخذهم من البارا البنات. وهاد gel nettoyant تا هو كنغسل به وجهي. اخر حاجة خلاص ال rasoir هادي كنستعمل ديال فينيس، كما كتشوفوا هادي راه كتجي 4 في ال paquet، واقيلا بشي 30 درهم ولا 34 درهم. صافي وهداك ال gommage البنات حتى هو غادي نديرو كاخر خطوة في الدوش. الماسك ديالي هو الاول غادي نبدا به دابا، غنديرو واحد ال couche رقيقه ونخليه حتى نقرب نحك وداكشي، وندير الماسك على الذات ديالي كاملة ونخليه ينشف. خلاص غنغسل سنيناتي. المهم مؤخرا اخترت لي هاد ال signal زوين بال charbon، الا كيغسل السنينات مزيان. صافي دابا البنات من بعد ما دوشت خرجت لبست هذوك التقيشرات اللي كنت وريتكم قبيلة، راه كيجيو زويونين في الرجيلات والصيفيين ديال هاد الوقيته، كيبقاو محافظين على الرجيلات ديالك رطيطبين. المهم يبانو لكم رجيلات دوك les traces ديال الحنة. دابا البنات من بعد ما لبست بيجامتي وقديت اموري، المهم لحت عليا هاد الشال، راكم عارفين مع التصوير. كنحس بالبشره، ما نكذبش عليكم البنات، نقيقيه ورطيطبه وواحد الرويحه زوينة في هذا البيت كامل، حيت كان الكريمات سبرايات يعني ديك الزيوت كيكون فيهم رويحات زوينين. دابا البنات بغيت نكحل عويناتي، غادي نكحلهم بهاد مايبلين اللي كنت خديت مؤخرا، عرفتو كيعطي واحد التكحيله فن العينين. المهم كنكحلو البنات باش هكا نبدلو شوية النفسيه، نبدلو المنظر وال look هكا باش تحسوا شوية بالانتعاش. راه والله البنات ما كاين ما احسن من التهلو، ما كاين ما احسن من النقا. تهلاي في راسك، تعطي الوقت لراسك، تخصي بعدا واحد السويعه على الاقل لراسك، ما غتخسري حتى شي حاجه. الكوزينة ما غتهربش، الطيب ما غيهربش. راه الا ما عطيتيش الوقت لراسك راه كي كنقول لكم ما كاينش لا يعطي لكم الوقت لراسكم. صافي انا البنات من بعد ما كحلتهم كيجيو زويونين صراحه. صافي راه كتكحلوهم بواحد ال pinceau راه كتجي معاه. هاد الكحول البنات راه كنت خديتو من عند زافو بشي 70 درهم. المهم دابا غندوز البنات نرطب الشفايف ديالي بهذاك ال baume à lèvres ديال la page بيوشا. صافي كما كتشوفوا غادي ندوز ندير سيروم لوجهي، هذا اللي كنت قبيلة شاركت معكم ديال la page سفر. تقدي ديريه وديري ماساج لوجهك. صافي غادي ندهن به الوجه ديالي كامل. فاش كتخرجوا البنات وكدوشوا وكديروا ماسكات وكديروا كريمات ومقشرات داكشي، كتحسي ب la peau ديالك fraîche وكتحسي بواحد الانتعاش وكتحسي بالصح راه كي نيت وفركتي وتنقيتي صراحه. ما كاين ما احسن من النظافة صراحه، وتهلاي في راسك وتبقى la peau ديالك مهليه فيها. الكريمات هاد الزيوت هكا كتبقاي دائما كتحسي يعني بالنقا وتكوني دائما متيوله ودائما مهليه في راسك. حيت راه الكوزينة une fois كتدخلي ليها راه ما كتخرجيش، الصابون ما كيتسالاش، الشقا يعني راه داكشي ما كيتسالاش. اما الا هملتي راسك راه ما تلقيش وجهك نقيقي من بعد، ولا مثلا في واحد اللمعة، ولا مثلا يبقى هكا زويون. صافي دابا غادي ندوزو اختي نديرو شوية ديال التزنيكه في الحنيكات. هاد ال blush هذا من عند la page بيوشا راه حتى هي كتقادو، كيجي صراحة زوين وخفيف، كيجي خفيف ما كيبانش بزاف. اصلا انا ما كثرتش فيه. الا بغيتو البنات يجيكم كثير راه كديروا واحد ال quantité تكون شوية كثيرة. صافي عند البنات كنعطيو واحد شوية ديال التزنيكه الحنيكات والشفايف، نحسوا براسنا اختي تحمحمنا وتدوجنا. ايوا البنات هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى نكون حفزتكم وانتم تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو هكا ان شاء الله في فيديو اخر. والله العظيم البنات ما كاين ما احسن من هاد النقا، غير نوضوا تحفزوا ليا surtout هاد ال week-end كاين غير الحمام والدوش باش هكا ان شاء الله تبداو السيمانة fraîche. بسلامه.